حياكم الله متابعينا، اهلا وسهلا بكم. عملنا اليوم هاي الغرفة ام ستة ابواب، طابق واحد. الغرفة شغل عراقي، فسقان، النجف الاشرف، ناحية الحيرة. اجارة عمار الرماح. كل بابتين سوا، البابتين جواهن مجر. كل باب مفوت عليه. الشغل مالته يكون 5 ملم، وجهه قفا صاج اصطناعي. عندنا المجر، عندنا ابواب المطر، يكون مراية بقلاوه. رفين، كنتور يكون 3 امتار قياسه، 3 امتار و50، 3 امتار و50، ابو الستة 3 امتار و50. الباب الطرفاني رف وجعلان والمجر. عندنا الزاوية 110 بارتفاع الكنتور، جام حفر بقلاوة، زاوية تكون رف وجعلان، بالإضافة يكون مجر. اليد تكون فرفوري، سويج درجة أولى إنجليزي. عندنا شرباية ثلاث مجرات بثلاث مجرات. الكشن يكون 160 مترتين، الكشن قطعتين قطعتين، كل قطعة 80 في مترتين ينطبق للقوة والمتانة. عندنا المجرات ثلاث مجرات. عندنا الشازلون فتح، مخزن تصير الملابس الشتوية الصيفية. ميز تواليت، باب باب مجرة، باب مغناطيسي. إضافة طاولة قاعدة مال الميز. بالإضافة للجزامة اثنين باب، جزامة اثنين باب، وارتفاع الميز تواليت، رف داخلي. الشغل عراقي، تزقام، الحفر CNC، ماكينة، شغل نوعا الصبغ حراري مال السيارة، شغل درجة أولى. بالنسبة للذهبي، الذهبي الزنجاري الألماني. أهلا وسهلا بكم، النجف الأشرف، ناحية الحيرة. أهلا وسهلا.